في الحلقة السابقة رديت علي قلت لي follow your heart. الله والله اعمل بالرحمة لا بالعدل. عقل سيف غمده العاطفة. Passion must be there. Guard ration from hurting much more than desert. السلام عليكم محمد، شلونك؟ السلام ورحمة الله وبركاته. شكرا محمد انه انت بتعطيني من وقتك على المقابلات هاي، وانا عارف انه وقتك ما زحمه وهذا، بس جزاك الله خير يعني ان شاء الله عشان العالم كلها تستفيد ان شاء الله. alright. ITS اخذنا مشروع، تتذكر ابو ظبي اسلامك بانك، خلال واحنا بنطبق ITS بيطبق وقاعدين ابو ظبي الاسلامي، استطعنا انه نبيع مصرف قطر الاسلامي. مصرف قطر الاسلامي كان بنك عريق 15 سنه بيخدم، وعنده بيانات مع عملاء، ويعني عنده هيستوري ليجاسي سيستم. ليجاسي سيستم. وكانت كمان تتذكر ابو حمد كان Y2K اللي هي مشكله الألفية، التاريخ كان 2 ديجيتس صار 4 وهكذا. قصه يعني المشاهدين اللي بدهم يعرفوا هاي القصه يروحوا يعملوا. كلفت العالم عشرات البلايين من الدولارات والمئات البلايين عشان تغيير أنظمة الكمبيوتر اللي تواكب 4 ديجيتس. 4 ديجيتس سبحان الله. المهم بدل من ديجيتس. هذا بقول لك قصر النظر ايش بيعمل. بقول لك قصر النظر ايش بيعمل. كانت لما عملوا الكمبيوتر حطوا الديت 2 ديجيتس السنه. صحيح. المهم احنا اخذنا مشروع مصرف قطر الاسلامي وبدأ تنفيذه، بس المشكله انه ما كانش فيه مستشارين كونسلتنتس يروحوا يخدموا البنك ويبدوا بالتطبيق، وتأخر الموضوع. فايش اللي صار؟ البنك الاداره اللي في البنك عصبوا نرفزوا، و اضطروا انهم يكتبوا كتاب في مدير المشروع اللي كان قائم، لانه ما عرفش يتصرف، ما عرفش يجيب الناس والحكي، وطلبوا من ITS انهم يشيلوا مدير المشروع. فاتصلوا صار في بلبله جوا الشركه، فحكوا معك، فانت قلت لهم ابعتوا معاويه. طبعا انا شخصيا ما بعرفش إدارة المشاريع، ولا عمري أدرت مشروع. كنت إنسان رجل فني، كمبيوتر انجينير، سوفت وير انجينير. كان شغلي في ITS سيستم سبورت، كاستمر سبورت انجينير، ومعليش في الموضوع يعني البانكينج هذا بعرف. بعرفش البانكينج يعني ايش بيعمل البنك. بتروح بتحط فلوسك وتسحب منه فلوس، هذا اللي بعرفه. فانك تسلمني تقول تحذف معاويه، روح manage one of the most strategic projects كان بهذاك الوقت مصرف قطر الاسلامي. طبعا مين بيقدر يقول لك لا؟ سحبت حالي ورحت على مصرف قطر الاسلامي، وافاجئ انه الزبون كتير معصب وزعلان، وطبعا وقعد يحكي عن ITS وعن ما خلى حدا. ثاني يوم مش عارف ايش بدي اعمل، حكيت مع مديري، قلت له اذا بتقدر تبعت لي حدا من جماعه البانكينج عشان ان هذا. قال لي استنى شوي لانه احنا قاعدين نسكر مشروع ابو ظبي الاسلامي، فاصبر علينا شوي، خليهم يستنوا لهم 2 3 أسبوع. قلت له الوضع ما بيستحمل. قال لي صبرهم ما بهم. طيب ايش بدي اعمل؟ فاسقط في يدي. فايش عملت؟ رحت كاتب رساله باسم المدير الاوبريشنز اللي في البنك. الرساله هاي موجهه لك شخصيا باسم هذاك الشخص
اوكي طبعا وقلت له يبعثها فاكس لك كذا. الرجال طيب يعني صعق، قال لي ايش اللي بتعمله؟ قلت له انت هلا بدك المشروع يمشي؟ قال قلت له اسمع كلامي just do what I tell you. والله الرجال ما قصر، بعت الرساله. خيانه. اسمع بس، بدل ما ان تدافع عن معسكرنا اصبحت يعني دبل ايجنت. طيب هلا طول بالك بس، ما تبلشش التعليق، خلينا نخلص القصه. انا ما بلشت عليك، قاعد استوضح قاعد اوضح القصه يعني أوكي. انت عم تقولها وكانك عامل عمليه فدائيه، بس بدنا الناس تعرف انها كانت عمليه خيانه. تفضل. يعني اوكي. فالمهم طبعا اللي حصل انك انت اتصلت في الشخص، قلت له خلص احنا رح نيجي. طبعا صار في اجتماع مع السي او، وخلال ايام بسيطه تاني اسبوع بالضبط، يعني the next week، كنا يوم انا بتذكر كان يوم 4، وكانت ايامها السبت كنا بنشتغل بهذاك الوقت، يعني كانت الناس تاخذ خميس وجمعه تشتغل. اوكي. يوم السبت كنت انت نعم. كل الاداره تبعت ITS في قطر، وقابلت سي او تبع البنك، وقلت كلمه لحد هلا انا بستخدمها في حياتي. قلت له للرجال علاقتنا علاقه عهود وليست علاقه عقود. هاي جابت اجله لما انت حكيتها لها. العهد وليس فوق العقد. هيك حكيت له، قلت له انت علاقتنا علاقه عهود وليست علاقه عقود، لانه هو السي او كان يقول لك العقد ومن العقد. رحت رديت عليه قلت له علاقتنا علاقه عهود وليست علاقه عقود. الرجال سكت، ما عرفش كيف يرد عليك. المهم بعد ما طلعت من الاجتماع اعطيت طلبت من الاداره عندنا في الشباب ابعثوا ناس، وبالفعل بعثوا ناس، وانطلق المشروع وصار من انجح المشاريع، واللي بسببه ITS اخذت كثير بنوك بعدها، وصار اكثر من 60 بنك في ITS بهذاك الوقت صار. المهم بعد حوالي سنة، أنا طبعا ضميري بيعذبني لأني إنسان يعني ذا ضمير. شايف؟ مرات تشتغل بقايا الضمير اللي عندك. أوكي. فأنت في اجتماع عملت برزنتيشن عن كيف الكاستمرز، كيف الشركات لازم يعاملوا الكاستمرز بأحسن شيء، ويعني يكون علاقة الكاستمر وهيك كاستمر سيرفيس. وانت قلت انه احسن طريقه تخدم الزبون انك تحط حالك محله. طبعا هاي كاستمر empathy و intimacy. intimacy means empathy, means you have to empathize. فانا ايش شجعت look from his point of view. ورحت متشجع خلال البريك، قلت لك ابو حمد احكي لك شيء بس. خير؟ قلت لك بتتذكر في رساله اجتك من مصرف قطر هيك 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 هيك؟ قال قلت لي نعم. قلت لك هاي انا كاتبها. ردت هون السؤال عاد. هاي اللي انا بدي افهمه هلا، بدي اياك تفسر لي. طبعا انا اي واحد خلص يعني لو انا واحد عملها معاي بلعن ابو سنس بمشيه. شايف؟ بس انت كان ردة فعلك يعني غير شكل. قلت لي الله يسامحك، ليش ما حكيت من الاول؟ قلت لك ليش؟ قلت لي كنت استخدمت هذا القصه هاي كمثال في البرزنتيشن تاعتي. وبعدين يعني انا ما زعلت عليك. لا بالعكس. اوكي بالعكس، ما هذا اللي جنني. هو انا انه انه شو اللي جننك؟ انك انت بالعكس يعني ردة فعلك كانت غير طبيعية. يعني واحد
لانه اقول لك شيء يا ابو حمد، انا حكيت القصه هاي لمين؟ لخالد الله يرحمه، خالد الفرخ. خالد طبعا هي از يعني بتعرف ما شاء الله عليه قديش عظيم هذا الرجل، الله يرحمك يا خالد، وقديش انا شخصيا تعلمت منه طول عمري، يعني بتعلم منه الله يرحمه. بس مع كل هذا زعل، قال لي كيف تعمل هيك؟ قلت له خالد انتوا رميتوني قدام الزبون وما حدا مش قادر، فيش حدا بيسمع مني، لا يعني ما طلبت من هذا الزلمه قاعد يبهدل فيي 3 ساعات باسم الشركه، طبعا انا كلمه ولا كلمه حكيت، لحد ما طلعت وتصرفت هذا التصرف عشان يعني بدي ابيض وجه الشركه قدامه للزلمه، يعني قاعد سفل فينا. ف بالاخر خالد قال لي بتعرف منيح اللي انت عملت هيك. وطبعا يعني والتاريخ بيشهد انه المشروع نجح، والحركه اللي سويتها كانت يعني نتيجتها كانت بوزيتيف. بس انا ردة فعلك هاي اللي انا مش مستغربها، يعني حتى يعني ولا رمش ولا إشي ولا أفاء يا معاوية هيك تعمل مثلا، يعني هيك بتوقع على القليلة شوية عتاب. اوكي انت بالمره بالعكس انت اثنيت وشكرتني، ويا ريت قلت لي قبل هيك كان انا. فلو سمحت ابو حمد قل لي كيف ايش كان فكرك، ومن وين المبدأ اللي انت استخدمته عشان ترد علي هذا الرد لو سمحت. اسف على الاطاله. لا هو الحقيقة تعرف يعني العمل اللي أنت قمت فيه يعني في التراث التقليدي، في العمل التقليدي بالذات في العالم، مع الأسف عالمنا المتخلف في هذه القضايا، الذي يجعل القضية معسكرين، معسكر شركة ومعسكر العميل أو الزبون، فكل واحد لازم يدافع عن معسكره بحق أو باطل. الفهم الخاطئ اللي ينصر أخاك ظالما أو مظلوما، تمام؟ نعم. فأنت اللي عملته قاعد تطبق القيم المستهدفة اللي ما كنا في البداية، احنا بذاك الوقت في ITS فما صح. وصلنا لها. أنت طبقتها بطريقة شخص داخليا مستوعب هذه القضية، أن نحن نبدأ من حيث العميل، من حيث الزبون كاستمر، وننتهي إلى تحقيق ما يصبو إليه وطموحه وما يريده، لأنه قدم لنا مقابل حتى نصنع ما يطمح له هو، مو ما نفكر أنه له إحنا يعني. ولذلك we start where the customer is and we end up where the customer wants to be. نبدأ من حيث العميل فكرا وثقافة وطموحا، وننتهي إلى ما يريد تحقيقه في الواقع. فأنا بالنسبة لي هذه صيغة متقدمة وقفزة جميلة وفيها إبداع، فيها خروج عن المألوف. المألوف لا يمكن، يعني كل مألوف لا يمكن أن يكون الأمثل. هناك من المألوف ما يعيق الإنسان، ما يعيق تفكيره، ما يعيق طموحه في العادات والتقاليد وما إليها. ودعونا نعترف نحن في العالم العربي عالم يعني يعاني من التخلف والتقهقر، بالذات في 500 سنة الماضية. هناك تراجع في القيم القومية للأمة ككل، وبالتالي القيم الوطنية في كل وطن، وبالتالي القيم الوطنية الناشونال كلتشر تأثر على every subculture in the country، ومنها كلتشر التجارة والعمل الحر وما إليه. ولذلك يعني العفو، ولذلك
المتخلفة التي تعيق تقدم الإنسان إلى الأمام، لكنها أيضا من قيمنا الأصيلة. رحم الله امرأ أهدى إلي عيوبي، أهدى إلي عيوبي، يعني هاي القيم الأصيلة. لكن القيم العملية الحالية اللي في عصرنا هذا من بعد الاستقلال، في قيم مع الأسف قيم صراع مع الآخر وليس تكامل مع الآخر. بعدين نحن نريد القائد أن يكون ذاتي الحركة وليس يحرك بالريموت كنترول. فأنت مدام عينت قائد للمشروع، تمام، يجب أن يكون لك صلاحيات في حل قضايا، والقضية قضية الالتزام بالأهداف والقيم وليس الالتزام بالأساليب. يعني أنا أذكر أنت قلت لي مرة لما تكلمنا عن الحادثة إن طلبوا أشياء معينة، فقلت خليني أرجع للإدارة. صح، هاي قصة تانية. أوكي، صح كلامك. وأنت سألتني مرة يمكن وقلت لي عندي مشكلة وكذا، أرجع. قلت لك لا، أنت ذكرني شنو قلت لك؟ قلت لك لا ترجع أبدا. قلت لي عمرك ما تقول أرجع للإدارة، قول إذا بدك ترجع لحدا ارجع to my people، لأنه ما في إحنا سواسية. هذا بالضبط. وبعدين أيضا عمرك ما تقول هذا لأنك أنت تمثل الإدارة وتمثل الشركة أمام العميل. ما في layers. Don't put any layers in front of the customer. Okay? صحيح. If you are the head of the front end, never say I want to go back to the other end. It means that you are a decoy. Switch. أو transmitter. You're not at least you're not a human being. So how would you want these people to trust you? ولذلك يعني كثير من المدراء اللي على الأرض، في مثلا مقاول يعمل عند زبون، يبني له بيت أو كومبلكس أو كومباوند أو كذا، فريق مشروع كمبيوتر يبني نظام الكمبيوتر على أرض العميل، دائما ينطر الأوامر، بينما الأوامر يجب أن تأتي من الكاستمر، هو اللي يأمر وينهى. صحيح. That's why we call شعارنا ال customer is king and customer is right. Of course if he is the right customer. يذكرني في هزيمة العرب في 47 في موقف الجيش العراقي عندما عبر إلى الأردن ليعبر إلى فلسطين للقتال مع العصابات اليهودية والدفاع عن الفلسطينيين في الأرض المحتلة. الجيش العراقي وقف على الحدود في الأردن، قالوا له يعني معركة والدنيا راحت، ليش واقفين؟ قال لي يابا ماكو أوامر. قال ماكو أوامر، ماكو أوامر، هذه مسخرة يابا، ما في أوامر. تمام. وعلى فكرة هذه ما في أوامر هي اللي ضيعت فلسطين. ما بقول لك ما في أوامر جدا. وضيعت فرصة تاريخية للتخلص من السرطان هذا اللي اسمه إسرائيل. ومن كل طغيانه وعبثه. واليوم العالم العربي يعاني من 70 سنة إلى اليوم، والسبب ما في أوامر. فهكذا أردنا القفزة أن تكون في ITS في ذلك الوقت. أنت تعرف ذاك الوقت ITS قبل هذه البداية القوية كانت خسرانة رأس مالها 3 مرات، كانت شركة في آخر المصاف. فإحنا طعمنا الشركة بعناصر جديدة وعدنا الاستراكشر والهيك والاستراتيجية والرؤية من ضمن الاستراتيجية تكلمت عنها، وجبنا شباب من أمثالك واعدين
وموعودين، وصغنا مجموعة من القيم العملية الوظيفية الجديدة اللي منها customer empathy and customer intimacy. لكن عندما تتعلم قيمة عشان تفعلها تحتاج وقت. هذا الكالتشرال تشينج، هذا هو التغيير الذاتي في داخلك. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. فلن يتغير ما فينا حتى ما يتغير ما في أنفسنا، اللي هي ثقافتنا الداخلية. الثقافة بمفهومنا اللي تكلمنا عنه، مفهوم هي مجموعة القيم والمبادئ والتصورات التي على أساسها تتصرف، كيف تتخذ قرار، كيف تواجه موقفا، كل هالقضايا. فالحمد لله أن يعني هذه كانت من المواقف. وعلى فكرة لا يفعل الثقافة إلا التحديات، مثل التحدي الذي واجهته أنت. فأنت واجهت التحدي بأن اتكأت على ما لديك من يعني قيمة أن العميل هو الأساس، ولذلك أنت في صف العميل إن ظنيت أن الشركة قصرت أو أخطأت. وهذا بالنسبة لي أنا عادي، بالنسبة حتى الناس اللي في ITS والباقي، يعني كلتشر المدراء بالذات هذه الفوقية التراتبية في العالم العربي، إن أصلا لا يتحرك مخ أي أحد فيهم حتى يتحرك مخ القائد، وحتى القائد يقول شيء. هذه العناصر البشرية المعطلة المتراكمة في المؤسسة البشرية العربية، فهذا أساس تخلفها. ونحن أردنا غير ذلك، أردنا ذاتية الاندفاع وذاتية التحرك، proactive not reactive. You have been proactive. أنك أنت قلت له تعال يبا أنت مؤدب جدا كعميل، تحترمنا وندري أنك تحترم سعد الفراك يمكن زيادة عن اللزوم، لذلك ما تبي تأذي بأنك تكتب رسالة، أنا أريحك، أنا أكتبها لك، لأن هذا اللي يحرك الموضوع. لما تلقي قنبلة في داخل ITS. It was a brilliant movement. هذا إبداع. احنا نتكلم عن الإبداع. الإبداع هو التمرد على المنظومة في ضوء الهدف والقيمة، مو تمرد وبس. الإبداع هو إيجاد وسائل نوفل جديدة، وسائل أو طرائق غير عادية، extraordinary، بالفرنسي extraordinaire، للوصول إلى الأهداف المنشودة. أي مؤسسة هي مربوطة بأهدافها وقيمها، ما هي مربوطة بأي شأن. إذا ربطت بشخص، إذا الخوف من شخص يجعلك لا تنتصر لأهداف المؤسسة وقيمها، فهذه مؤسسة فاسدة ولا يمكن أن تنجح. وإن نجحت ستنجح نجاحا قصير المدى، ليس نجاحا طويل المدى أبدا، not sustainable. وستنجح ديكوريا وشكليا، لكن في أعماقها وجوهرها ستحمل جرثومة الفشل بكل ما في الكلمة من معنى. هذا الموقف يجسد كل هذه المعاني التي ذكرناها. جزاك الله خير أبو حمد. ثانك يو فيري ماتش. يعني أنا ما كنتش عارف إنه I was that طبعا صحيح. على فكرة أكثر الأبطال في التاريخ، أو كل الأبطال في التاريخ الحقيقيين وليس المزيفين، لم يعرفوا أنهم يعملوا ذلك، يعني أنهم يعملوا عملا بطوليا، لأن صموا همهم أنه يطلع بطل، هم أن يحقق ذاته عن طريق applying his values، عن طريق قيامه بتفعيل قيمه للوصول إلى هدف شريف. ولذلك هم ما يدرون أنهم يسوون كذي. أنا متأكد أنك ما فكرت دقيقة قبل لا تلجأ إلى هذه الحركة الخليعة في عرف
المؤسسات الرسمية، المنظومة الرسمية المتبلدة والمتجمدة بالذات عندنا في المنطقة العربية. وأنا نتكلم عن المؤسسة العربية بشتى أنواعها، من الدولة إلى القطاع الخاص إلى المؤسسات الخاصة إلى كل العمل، حتى جمعيات العمل الخيري والتطوعي وكذا، كلها تعاني من تخلف ثقافة المؤسسة. ولذلك يعني ذاك الوقت أنت ذكرتني في قضية مهمة. ذاك الوقت أنا قرأت كتاب غاري هامل اسمه Starting a Business Revolution. كنت كتير تحكي عن غاري هامل وكتبه جداً. صحيح. عظيم، عظام يعني في الإدارة، في رايترز وفي ثينكر وفي مانجمنت ثينكرز اللي هم مفكري الإدارة الكبار، اللي على رأسهم مثلا بيتر دراكر. صحيح. على رأسهم في القيادة وارن بنس. غاري هامل هو الجيل الجديد بعد جيل دراكر وغيره، الحقيقة مفكر إدارة، وبدأ يتكلم عن أن العالم رغم وصوله، قاعد يتكلم عن أمريكا ابتداء إلى مراحل متقدمة كوربريت أمريكا، إلا أننا نحتاج إلى ثورة للعودة إلى المبادئ الحميمة وليس التقاليد التي بدأناها منذ بداية القرن التاسع عشر. وأنا فعلا هذا الكتاب يعني يقول لك the first step of learning is to unlearn. صح. يعني أن تقلع عن ما تعلمته. giving up what you think you know. صحيح. ووضعه في ميزان الاختبار. أنه هل هذا يصلح كخيمة كتفكير على أساسه نبني نظم وهياكل ونصرف الملايين علشان، هل هذه الفكرة أو المبدأ sustainable or not. حتى في المحاسبة الأكاونتينج building budgets، متى طلع الزيرو based accounting؟ لأن قبل كان بناء الميزانيات هو بناء عمودي، نبني على ميزانية السنة الماضية واللي قبلها وكذا، وناخذ منحنياتها ومدلولاتها ونوظفها في بناء ميزانية جديدة. وأنت في رؤية جديدة أو استراتيجية جديدة تطور عملياتك المفروض بشكل هائل، ولا شأن له بما فعلته في الماضي. المفروض أنك تكون تعلمت من أخطاء الماضي وكذا، ومن هنا نشأ الزيرو بيزد بادجيتنج. هذا كله مرتبط. شوف هذا الموقف اللي تعتبره أنه موقف تلقائي بسيط من شاب صغير في السن. طبعا ذاك الوقت، اليوم أنت يعني أنا ما زلت أنا لازم أعيط لك عمي على طول، بس هذاك الوقت كنت شاب صغير وكذا تفعله. يعني هذه قمة تفعيل الثقافة الداخلية، and it becomes a second nature or even a first nature. You don't need time to think about it. It's already built in as a routine inside. The moment the spark of the situation will activate this. هاي قمة الثقافة، قمة تجسيد الثقافة. جزاك الله خير أبو حمد على التفسير، صراحة very nice. هلأ عرفت أنا أنت ليش، يعني إيش البيسز اللي أنت بتبني عليها your reactions. جزاك الله خير يا دكتور حبيب، very informative بصراحة. بدناش الوقت يخلص، بس أنا عارف إنه أنت وراك مواعيد وعندك يمكن ناس بدك تشوفها، فنكتفي بهذا القدر المرة هاي. هلا والله. تشاهدون في الحلقة القادمة. بالتسعينات عملت presentation I think سميتها quantum leap، إنه إحنا هلأ we're switching to a systems integrator company. It's a big cultural change.
it's a massive change. تغيير جذري للشركة صار. أنا عصرته. وأنت مش بس هيك، أنت بس طلعت من ITS رحت على MTC، نخرتها نخر لMTC عملت غيرت تغيير. فهندسة التغيير هاي يا أبو حمد كيف تعملها وإيش where you start from and what do you do